السلام عليكم ورحمة الله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم عندنا شرح بسيط جدا، اللي هو شلون نسوي حساب car parking. شرح يعني حلو، يعني مثلا ان انت تمسح لعبة car parking، تقدر حفظ الرمز والايميل، تحط الايميل والرمز يرجع لك الحساب، هيك احسن يكون. المهم، فوت على car parking اللي هي هاي اللعبة. طبعا فتنا على اللعبة. طبعا اللعبة هاي اللعبة، اولا هاي شلون نسوي حساب car parking. طبعا بسيطة جدا بسيطة، تروح على اعدادات مثل ما اشر لك اياها اني، تروح على هاي الثالث واحدة اللي انا مأشر عليها. طبعا شباب اولا تحطون، طبعا شباب راح احط الشرح هنا. اولا هاي جاي اشركم عليها، تحط الايميل وجواها تحط الرمز، وجواها ثالث واحدة تحط الرمز، يعني تعيد الرمز. okay، طبعا خلصنا. هسه نروح نفوت ونشوف شلون تفحطون، يعني شلون تقدر تفحط ميزة، يعني شلون اقول لك تفعل ميزة التفحيط. لحظة نفوت. طبعا شباب هاي طبعا مو حيل تفحط، هسه ديور السير ما يفحط زين، يعني يفحط بس شوية. طبعا من تفعل ميزة التفحيط، تجي اولا وين تروح؟ تروح على هاي اللي انا مأشر عليك، هاي اللي مأشر عليها اني، وتروح على هاي النقطة، تدوس هاي النقطة مثل موضح بالشرح. طبعا وضحنا لكم بالشرح. اولا هذا هو، تفعل هاي الميزة وبس. طبعا شباب راح اسوي لكم سحب على السيارة، شو تقولون؟ مو سحب، وراح انطيك شروط ولو هي مو شروط. طبعا شباب هاي السيارة راح اسوي عليها سحب، راح انطيك لغز وتحل اللغز بالتعليقات. اول واحد يحل اللغز بالتعليقات راح ويحط حساب الانستا ويا اللغز، حتى اراسله واخذ حسابه وادز له هاي السيارة وياخذ هسه اللغز. هذا اللغز حلو، اذا كان سهل حلو. اول واحد يحل اللغز راح ياخذ هاي السيارة، راح ياخذ هاي السيارة وراح اسوي هذا على فيديو الجاي، راح اسوي سحب عليها فيديو الجاي. بس احنا هسينا على هاي السيارة مثل ما اني قلت لك اللغز، يعني اللغز بسيط وواضح. حل اللغز، حط حسابك الانستا ودانا اتواصل وياك. لا تنسوا زر اللايك والاشتراك في القناة، نشوفكم فيديوهات جديدة. مع السلامة.